دكتور الياس لطفل الوراق بصرنا نستضيفك معنا بالمركز الأنطاقي الأرثوذكسي للإعلام. أهلا فيكم. دكتور الياس، حضرتك من مواليد شربيلة عكار 1965. ولدت بشربيلة هالضيعة يلي بيفوح منها عبق وزهور رائحة الليمون والزيتون، وتوجهت إلى الجامعة الأمريكية، درست الطب ثم تخصصت بجراحة قرنية العين بجامعة تكساس بالولايات المتحدة. الحلو أنه تركت الولايات المتحدة ورجعت على لبنان. لكم العديد من الأبحاث العلمية والأكاديمية وأشرفت على العديد من المنشورات الطبية. ساهمت بتسجيل عدد لا بأس به من الاختراعات، وساهمت بتحديث جراحة قرنية العين. انتسبت لأكثر من جمعيات عالمية إقليمية ووطنية. أستاذ بجامعة البرلمان كلية الطب، رئيس قسم جراحة العيون بمستشفى القديس جوارجيوس الجامعي، مؤسس ومدير مركز الطبي للعيون أدفانس آي كير، مستشار لوزارة الصحة، واليوم رئيس لجامعة البرلمان. بدأت مهامك منذ 1 تشرين الأول 2018. بعد فترة ترقب تم اختياركم لرئاسة الجامعة، كيف تلقيتوا الخبر؟ أول شيء بدي أتشكركم لحضوركم. ثاني شيء بعد كل الأشياء اللي ذكرتيها صرت عم حس حالي قد ايه اختيارت. أبداً، هيدا الشباب. بالواقع فكرة تبوء منصب رئاسة جامعة البرلمان أكيد هذا شرف كبير، بس بقدر ما هو شرف كبير بقدر ما هو مسؤولية كبيرة. بالواقع هذا الأمر أخذ وقت كتير من التفكير. أنا بالنسبة لي أكيد حكمة غبطة البطرك هيدي أنا مني بمستوى أنا ناقش فيها، بس إنه بالنسبة لي فعلا أخذت تفكير كتير لأقدر أخذ قرار لأتبوء هذا المنصب، لأنه مثل ما ذكرت قبل في عندي كتير مسؤوليات. كنت مضطر في أشياء بدي وقفها، في أشياء بدي خففها، في أشياء بدي أطلب مساعدين هن يهتموا فيها تقدر أكون على حمل المسؤولية. ومثل ما بتعرفي أنت حمل مسؤولية كبير على صعيد الجامعة، على صعيد الوطن، وعلى صعيد الطائفة بشكل عام. صحيح. اليوم الرئيس الحالي لجامعة البرلمان بشو بيتوجه للرئيس السابق دكتور إيدي سالم بعد عمل متتابع استمر لحوالي 25 سنة؟ أكيد دكتور سالم إضافة للاحترام والمحبة اللي الكل بيكنوا له إياها واللي أنا شخصيا بكنوا له إياها، أكيد هو الإنجازات الكبيرة اللي عملها بالجامعة، وهو من أكبر مؤسسين هذا الجامعة. أكيد لحدا يجي ورا دكتور سالم يعني هو في مساحة كبيرة أنت مضطرة تعبيها. الأكيد أنه الأشياء اللي عملها دكتور سالم مؤسسة نحن من واجباتنا من مسؤولياتنا أنه نكفي فيها ونطور فيها لمستوى أعلى وأكبر. بس هذا اللي مفروض يكون أساساً إذا بدك تسميه التقليد أو التعارف أو العادة اللي لازم تجرى بكل المؤسسات الجامعية. يعني وقت اللي بينتهي عهد رئيس وبيستلم رئيس ثاني، أهم شغلة هو يكفي من محل مكان الرئيس السابق له، لأنه هيدي هي النقطة الأساسية بتطور الجامعات، سواء على الناحية الأكاديمية أو الناحية العلمية أو الرسالة التربوية اللي الجامعات هي لازم تتأمل فيها أو لازم تتمتع فيها أساساً. كيف بإمكانكم أنه تحافظوا على مشرعية الجامعة وسط عولمة عم تجتاحنا؟ هو بالواقع دايما بكل منظر ضبابي إلا ما تلاقي فسحة أمل أو فسحة نور فيها، وكل ما بتزيد العتمة كل ما الضوء إذا كان خفيف بتشوفيه أكتر. فالأشياء اللي هلأ بتشوفيها ضمن العولمة وضمن التطرف إذا بدك تعتبريه اللي كان عم يجتاح كل منطقة الشرق الأوسط، هيدي الأشياء هي بدها تكون بالواقع حافز لنا أول شيء لحتى نرجع نثبت وجودنا كمشرقيين. هي أول شغلة. الشغلة الثانية ضروري نثبت وجودنا بوجه التطرف اللي هو ألغى الجوهر الأساسي للأديان، سواء الأديان المسيحية أو الإسلام أو أي نوع تاني. فأكيد مسؤوليتنا كبيرة. مسؤوليتنا كجامعة من الناحية التثقيفية شغلة أساسية، نحن نضوي على كل هذه الأمور، وهيدي تلقائيا هي بتثبت مثل ما قلت لك وجودنا بالمشرق، وبتثبت هويتنا الأساسية اللي هي نحن مش مني من حدا، نحن موجودين هون. نعم. بين الأمس واليوم هالصرح الكبير البرلمندي شو بيعني لكم وكيف تنظروا له؟ ليك كجامعة وكمؤسسة
البلمند ما في شك أنه تركت بصمات كبيرة مش بس بمنطقة واحدة من لبنان، يعني صحيح هي موجودة جغرافيا بمنطقة الشمال، بس الأكيد أنه تركت بصمة بكل لبنان. والدليل على ذلك أنه خريجين جامعة البلمند بتشوفيهم هلأ صاروا منتشرين تقريبا بكل أنحاء العالم. فهيدي بتأكد رسالة جامعة البلمند، وهيدي بتأكد على أهمية وجود جامعة البلمند، وهيدي الشغلة اللي كمان مثل ما ذكرت قبل بتزيد من مسؤوليتنا نحن لنحافظ على هالمستوى العلمي اللي وصلت له الجامعة. طبعا. دكتور الياس وراء، حضرتك طبيب البصر، من هالصرح الأكاديمي العريق بشو وكيف تتوجهوا لبصيرة الشباب اليوم؟ ليك البصيرة شغلة كتير مهمة وكتير أساسية، بس الفرق بينه وبين البصر إنه البصر أنت بتخلقي فيه، بس البصيرة هي واحدة من الأشياء اللي أنت يو أكواير، يعني بتاخديها وبتتعلمي فيها وثقافتك هي اللي بتكونها. فالبصيرة هي شغلة أساسية، وهيدي بالواقع من أهم الأشياء اللي الجامعات عليهم هن يتقنوا كيف بدهم يطوروها عند تلاميذهم، لأنه أنت وقت تخلقي جنريشن، وقت تخلقي أجيال عندها بصيرة صحيحة، بصيرة تتمتع بالأخلاق والثقافة والحضارة، أنت بتكوني عم تنتبهي على المجتمع تبعك وعم تنتبهي على البلد تبعك. يعني اليوم بتشجعوا الشباب الموجود خارج الوطن بهدف التخصص بالعودة؟ أكيد، لأنه بالنهاية أنت وين ما تكوني بالعالم، أنا مثل ما كنت دايما أقول أنت فيك تروح تتخصصي بأحسن محلات بالعالم، بس بوقت من الأوقات بينك وبين حالك بدك تسألي حالك السؤال الأساسي: هل أنت بتنتمي لمحل ما أنت عم تتعلمي، ولا بتنتمي لمحل ما أنت طلعتي منه؟ هيدا السؤال ضروري كل واحد يسأله، لأنه على ضوءه هو بيلاقي جوابه. يعني هل هو بيقرر أنه يخلع عنه إذا بدك التعلق الأساسي المفروض يكون ببلده لا ينتمي لمجتمع هو بالأساس دخيل عليه؟ هذا شيء كتير بيرسونال وكتير شخصي. بس انه انا بالنسبه لي اي محل بالعالم واحد بيروح عليه مثل اللي رايح على سوبر ماركت، يعني فيك تروحي تجيبي اغراضك، تاخذي الاشياء اللي بدك اياها، والنهايه بدك ترجعي على بيتك. نحن كتير مبسوطين اليوم بهاللقاء، وبهالحديث بنختم جلستنا مع بعض على أمل لقاءات تانية. شكرا لحضوركم. ثانك يو.